مرحبا بك في دارك، هذه هي بلاصتك. وكيبان ليا ما كاين حتى واحد، والخزانه بانت ليا خاوية. غا انت اللي كاين هاد الساعة، انت اول دوري ابطال لينا. باينة كضحك معايا، ما تقولش ليا غتخليني بوحدي هنايا، راه كنخاف. والخوف هو اللي خفت انا، كان غيماركي ليا لوتارو كون ما اندرسون. بلت في حوايجي بالخلعه. يا مقلشه الودنين، 11 عام وانا كنتسنى في هاد اللحظة. تبديت كنتيق باللي خاصنا نجيبو ميسي عاد يمكن لي يربح دوري الابطال. وما تخافش غوارديولا، خاصك تلعب غير رودري وغتربح. وكل لعبتيني في ال finale ديال 2021 ضد تشيلسي كون ربحنا، كون دابا عندنا جوج القاب. معليش رودري اللي فات مات دابا، ولكن تبارك الله عليك ما عندي ما يتسالك. مالك طماع؟ كون باسيتي ليا ديك الكره كنت غنماركي. مالك حول؟ ما بالك اندرسون ضربه فيه. وشتي تا اسكت، ما ماركيتي ما خليتينا نماركيو. وكيقولوا عليك زعما دبانه ولا مع الدبابة، وانت راه خاصهم يعيطوا لك الدكاكه لوكاكو. ما عرفناك باغي تماركي ولا تصيد الحمام، الكره اللي كتجي عندك السماوي. يلا الدراري ما بقى لينا والو، خاصنا غير 13 لقب ونوصلوا لريال مدريد. والله الا قتلتيني بالضحوكات، 11 عام وانت كتسنى، ويلا ربحتي لقب واحد وباغي توصل ريال مدريد، وبقى فيا الحال. محال واش نبقى انا وياك عايشين حتى لذيك اللحظة. واخا تكون كتلعب البلاي ستيشن ما تقولش هاد الهضرة هادي. اش بغيتي نتايا؟ جاي تشفى فينا؟ وطالع ليا الدم انايا، ما نستاهلش نفرح معاهم. ومالك ياك ما كاين باس؟ وكانوا معولين عليا وما ماركيتش عليكم، وكيتناز علينا هذا. غتنوضوا ولا غنخلي ضاربو؟ غاسمحوا لي ولكن نتوما اللي غتنوضوا. واك واك على ريحه وريحه الموت هادي، كون واكل الجران.